هاي واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على شانل سناري. مثل ما وعدتكم بالفيديو السابق انه رح اعمل فيديو خصوصي حول الكتب يلي موجودين على الرفوف وراي، لحتى لاعرفكم شوي اكثر على شو انا بحب اقرا وشو اهم كتب بالنسبه لإلي بشغلي بالسكرين رايتنج او بشغلي بالاعلام. اليوم رح نتعرف عليهم. بتمنى بالاول تعملوا سبسكرايب اذا عجبكم الفيديو، تعملوا شير لحتى اصحابكم كمان يستفيدوا منه، وما تنسوا تتركوا لي كومنت تقولوا لي فيه انتوا اي كتاب بتحبوا تقروه او تنصحوني ببعض الكتب يلي قريتوها. قبل ما نكمل الفيديو بدي اياكم تعرفوا انه هذا الفيديو منه سبونسرد، وانا ما بعمل دعايه لا ولا كتاب ولا لاي كاتب. هدول الكتب يلي موجودين عندي موجودين لانه انا اشتريتهم ولانه حبيت اقراهم. اوكي، هيدي هي المكتبة الصغيرة يلي عندي اياها، وهيدي المكتبة اللي موجودة فوق مكتب مطرح ما بشتغل، فيها الكتب المهمة يلي بستعملها على طول. خلينا نبلش لكم بالكتب يلي موجودين على الديسك تبعي حاليا. اول كتابين هن مش لإلي ومش انا شريتهم، هن لقيتهم ببيت اهلي، كانوا كتب لبيي ولعمي، فيهم ستوريز حلوين حول عدة مواضيع. تحتهم في كتاب البادي لانجويج، وهلا لانه عم بشتغل على مسلسل بادي لانجويج في اساسية عم بقرا. في عندي غير كتب عن لغة الجسد، بس لحد هلا هيدا الكتاب كتير عم بفيدني. تحت كتاب البادي لانجويج في كتابين لروبرت جرين، ورح ارجع اخبركم اكثر عن The Laws of Human Nature، بس بنصحكم انكم تقروا لروبرت جرين. عنده كتب متنوعة حول مواضيع مختلفة، وفيهم كم هائل من المعلومات يلي كمان ممكن نستفيد منهم بخلق شخصيات او بخلق قصص للسيناريوز اللي عم نشتغل عليها. إذا بدنا نبلش من أول رف، أول سكشن هيدي مخصصة للكتب يلي إلهم علاقة بالأساطير. أول كتاب هو كتاب تاريخ البشرية لتوينبي، وأكيد بنصحكم إنكم تقروه. كتاب مليء بالمعلومات الهامة. كل الكتب يلي بخبروا عن الأساطير المختلفة بالعالم، من أساطير صينية، هندية، عربية، أرض الآلهة إلى ما هنالك. كمان في كتابين لطه باقر هن مقدمة في تاريخ الحضارات العربية، كتب مهمين للي بحبوا يتعرفوا أكتر على الأساطير أو الحضارات. أنا شخصياً استعملت كتير من المعلومات يلي قريتها بهدول الكتب ببعض أفلام السينما يلي كتبتهم. من بعد هيدي السكشن منبلش بسكشن الروايات المترجمة للعربية. عم تشوفوا معي عندي كولكشن للكاتب الشهير غابرييل غارسيا ماركيز، وهو أفضل كاتب عندي روايات أكتر من هيك لإله، بس للأسف عرضتهم لكذا صديق وما رجعت استرجعتهم. بنصحكم كتير تقروه. غابرييل عنده أسلوب خاص، ماجيكال رياليزم كتير حلو. أنا شخصياً بتاخد بروايات تبعه لما نكون عم بقراها. من بعدها في كذا كتاب، كذا رواية لكذا كاتب عالمي معروف، من بيناتهم باولو كويلو، من بيناتهم هامينغواي، دوستويفسكي، جورج أورويل أكيد غني عن التعريف، نجيب محفوظ. إذا بدي انتقل على الرف الثاني، هذا الرف أول قسم منه مخصص لكل الكتب يلي إلها علاقة بالشعر. في مجموعة متنوعة من كتب الشعراء. البداية عندي ديوان أبو طيب المتنبي، وبعدين مجموعة أخرى متنوعة من مجموعات الشعرية لمحمود درويش، لمجموعات أنيس فريحة،
نزار قباني أكيد، طلال حيدر، خليل أرداحي، الياس أبو شبكة وغيرهم من كتب الشعر. بالقسم الآخر من الرف الثاني في بعض الكتب المتنوعة يلي عم بستعملها كمان لكتابة الماستر تبعي بالإعلام، من بيناتهم كتاب العمق الاستراتيجي لأحمد داوود أوغلو يلي بحب يقرأ سياسة واستراتيجية بنصحه بهذا الكتاب. اقتصاد البجعة السوداء. الرف الثالث هو مخصص لروايات باللغة الأجنبية، إن كان إنجليزي أو فرنسي. عندي كولكشن صغيرة لأغاثا كريستي، في بعض الكتب لستيفن كينج. بحب الشورت ستوريز وأنا حاليا عم بكتب شورت ستوريز كمان. جابرييل غارسيا ماركيز كمان بالإنجليش والفرنش. وروايات صوفي كينسيلا يلي تعرفت عليها تقريبا من شي 2 أو 3. روايات حلوين مهضومين وسهلين. بالميل الثانية من مكتبة المتواضعة في بعض الكتب كمان متنوعة يلي لها علاقة بمواضيع مختلفة. مثل ما عم تشوفوا كتاب كفاحي لهتلر، يلي حده في كتاب مهم يلي هو أول كتاب اسمه In Sickness and in Power، بيحكي عن الرؤساء البلدان يلي أصيبوا بأمراض ولكن أخفوا هالأمراض عن جمهورهم كرمال يحافظوا على مركزهم السياسي. كتاب مهم فيه معلومات كتير هامة. بالجهة الأخرى من أول رف في مجموعة كتب خاصة بالإعلام وبالتاريخ. مثل ما قلت لكم عم بشتغل على تيست تبعي بالجامعة للماستر بالإعلام، وعطول بحاجة لأعمل ريفرش شوي للميموري تبعي حول عدة مواضيع لها علاقة بالتيست. الرف الثاني بأول قسم بنشوف إنه في مجموعة كمان لتشومسكي. كمان إذا بتحبوا هدول المواضيع بين السوسيولوجي والإيكونومي أكيد بنصحكم تقروا كتب تشومسكي. وفي بعض الكتب المختلفة اللي كمان لها علاقة بنفس الموضوع. حدهم منبلش نفوت على سكشن لها علاقة أكتر بالفلسفة والسياسة. كمان مرة تانية كتب متنوعة لعدة كتاب. الكلمات والأشياء لميشيل فوكو، هم الحقيقة، إلى ما هنالك من كتب الفلسفة. وكمان بيناتهم كتب لأنطوني عادل، لجورج حاوي وغيرهم من السياسيين. غوستاف لوبون سيكولوجيا الجماهير، بعد شوي رح خبركم عن هذا الكتاب. فرويد أكيد ما في مكتبة كاتب بتكمل من دون كتب فرويد. وما ضروري تقروا الكتب الصعبة تبع فرويد، بالسوق في كتب مثل هول الصغار يلي هن مترجمين للعربي بطريقة سهلة وعدد الصفحات قليلة، نقدر انه نفهم من خلالهم كتير اشياء حكى عنها فرويد. حدهم في كتب لدكتور ميشيل السبع يلي هو عالم اجتماع وكان استاذي بالجامعة. كمان كتب كتير مشوقين بنصحكم انه تطلعوا عليهم. من بعد هدول الكتب منفوت على سكشن خاصة بعالم المعرفة، وعالم المعرفة هي دار بترجم أهم الكتب يلي نزلت بترجمها للعربية. الحلو بدار المعرفة أنه ممكن تلاقوا كتب كتير مش موجودة بالسوق مترجمة للعربية وبأسعار كتير رخيصة. يعني الكتاب الواحد 3000 ليرة، وبيتواجدوا بكل المكتبات وحتى على البسطات خاصة بشارع الحمراء. عالم المعرفة هيدي السكشن فيها كتب متنوعة من سياسة، من إعلام، من علوم اجتماعية، من فلسفة، إلى ما هنالك. حد سلسلة عالم المعرفة منفوت على سكشن أكتر كمان إلها علاقة بالسياسة والأحزاب، وهيدي كولكشن صغيرة لمجموعة من الكتب
من بيناتهم كتب لكارل ماركس وإنجلز، من بيناتهم كتب لأنطوني سعادة وغيرهم. بآخر السكشن هن كتب نيتشه. على آخر رف هن الكتب يلي لهم علاقة بالسكرين رايتنج. ما عندي كولكشن كتير كبيرة لأنه معظم الكتب يلي بقراها بنزلها أونلاين، بنزلها اي بوكس PDF، وأكيد فيكم تلاقوا كل هدول الكتب على موقع أمازون. للأسف ما موجودين عنا بلبنان، بس فيكم تلاقوهم كلهم على موقع أمازون. وغير هيك فيكم تلاقوا كتب كتيرة حول سكرين رايتنج أونلاين بتنزلوها فور فري PDF. ديجيتال لايبراري اللي عندي اياها غنية كتير بالكتب. ان شاء الله مرة تانية بنعمل فيديو خاص بالديجيتال لايبراري. مثل ما عم تشوفوا كتب يلي لها علاقة بالسكرين رايتنج متنوعة، كيف بنكتب مشهد، كيف بنعمل بلوتينج، كيف بنخلق كاركتر، كيف بنعمل ستراكتشر، كيف نكتب كوميدي. يعني كل فترة بعمل ريسيرش على أمازون شو الكتب الجديدة يلي نازلة، وبنقي المواضيع يلي بتهمني وبطلبها. من بين كل هالكتب يلي موجودين عندي ويلي كلهم بحبون، نقيت 3 كتب لحتى احكي عنهم اكثر شوي، لانه هدول الكتب صرت قريتهم كذا مره، وهدول الكتب بعتقد انه لازم يكونوا بالمكتبه عندكم اذا كنتوا حابين تكونوا كتاب او اذا بتحبوا الاطلاع والمعرفه. رح نبلش باول كتاب يلي هو لروبرت جرين The Laws of Human Nature او قوانين الطبيعه البشريه. كتاب رائع، بنصحكم انكم تقروه. ضروري انه يكون موجود بالمكتبه تبعكم اذا كنتوا حابين تشتغلوا بالكتابه، لانه بيحتوي على معلومات كتيره حول عده شخصيات مرقت بالتاريخ. كل مره بده يفوت على توبيك معين بينطلق من قصه حياه شخصيه معروفه، وهيدا شيء بيسهل على القارئ انه يفهم اكثر القوانين الطبيعة البشرية اللي عم يحكي فيها جرين بكتابه. بنصحكم انكم تشتروه. مثل ما قلت لكم قبل، روبرت جرين عنده كتير كتب، من بيناتهم هيدا يلي بعتقد لازم يكون موجود بالمكتبة عندكم. الكتاب الثاني يلي هو كتاب كتير مهم وصار له زمان عندي من ايام الجامعة، يلي اسمه سيكولوجيا الجماهير لغوستاف لو بون. غوستاف لو بون هو كاتب قديم كتير، يعني توفى بعد سنة 31. هيدا الكتاب لما انكتب عمل خضة اجتماعية بوقتها. يمكن هلأ لما نقراه ما كتير نحس انه الامباكت تبعه كبير، ولكن على طول لازم نقرا من وجهة نظر الكاتب بالحقبة الزمنية اللي كان عايش فيها. كتاب كتير مهم لأنه بيخلينا نفهم سيكولوجيا الجماهير كيف بتتحول لما الفرد يصير ضمن مجموعة. وهلأ بعصرنا الحالي ضمن كل هيدي الثورات اللي عم نشهدها بالعالم العربي أو بغيره، هيدا الكتاب كتير مفيد لحتى نكون وجهة نظر علمية ووجهة نظر مختلفة على هدول الأحداث. بنصحكم فيه. بالنسبة لإلي هو كتاب مش ممكن انه شيله من المكتبة تبعي، حتى لو صرت قريته 10 مرات كل فترة برجع بقرا. اما الكتاب الثالث last but not least اكيد يلي هو للكاتب المفضل عندي جابرييل غارسيا ماركيز. ومثل ما بتعرفوا جابرييل كاتب عنده كتير كتب وكتير روايات، وعدد من رواياته تحولت لأفلام سينما. هيدا الكتاب بالتحديد هو أكتر كتاب أنا بحبه، عشته لي أرويه. ماركيز بينطلق من تجربته الشخصية بالكتابة وبالحياة ليخبر هيدي الرواية. ما رح انزعلكم اياها، بتمنى انكم انتو تشتروا الكتاب وتقروه وتستمتعوا فيه لأنه كتاب رائع. هدول هن اهم 3 كتب بالنسبه لإلي موجودين هلا عندي بالمكتبه. اكيد الكتب الثانيه هن كثير مهمين، وفي كتب بقراها على طول مثل هدول 3 كتب، بس هدول ماي فيفورتس واكثر كتب عزيزين على قلبي. وهلا وصلنا لاخر الفيديو، بتمنى انه يكون عجبكم وانكم استفدتوا شوي من الكتب يلي فرجيتكم اياها. ما تنسوا تتركوا لي كومنت تنصحوني بكتب حتى انا كمان اقراها. من هلا للفيديو الجاي بتمنى لكم اسبوع جيد وحلو. باي باي.